عندما بدأ بوتين حربه على أوكرانيا، زحفت الجيوش وأصم القصف آذان كل العالم، لكن شعباً واحداً لم يكن يعرف بهذه الحرب أصلاً. فعندما فتحت أبواب جهنم على أوكرانيا، الناس في كوريا الشمالية استيقظوا صباح يوم الخميس 24 من فبراير، ذهبوا إلى أعمالهم وعادوا منها، واستمر الأمر لأيام من دون أن يسمعوا كلمة واحدة عن حرب روسيا وأوكرانيا، لأن رئيس كوريا الشمالية كيم جونغ أون قرر ببساطة منع تداول أي معلومات عن هذه الحرب. لكن شيئاً ما استجد في رأس الرئيس المثير للجدل، فسمح بإعلان خبر الحرب رويداً، حيث أخبرت السلطات أعضاء حزب العمال الكوري الحاكم فقط في البداية، ثم نشرت المعلومات لاحقاً عبر الأعضاء الذين عادة ما يكونون من العسكريين والشخصيات البارزة، قبل أن تتولى كل لجنة حزبية إقليمية في المقاطعة إبلاغ جميع أعضاء الحزب أن الحليف القوي روسيا في حالة حرب. وما هي إلا ساعات حتى طالبت اللجنة الحزبية الإقليمية بأن يكون الجميع جاهزين للتعبئة في جميع الأوقات، مع إعطاء أوامر باستعداد جيش كوريا للدخول في حرب على الفور تحت أي ظرف من الظروف، عقب تدهور العلاقات بين روسيا والدول الغربية على خلفية عملياتها العسكرية في أوكرانيا. وقبل كل هذا، لم تقف كوريا الشمالية متفرجة على حليفها بموسكو، حيث كانت بيونغ يانغ أول من اتهم أمريكا بأنها السبب العميق للأزمة الأوكرانية، مع اعتبار الغزو الروسي لأوكرانيا دفاعاً مشروعاً عن النفس ضد حلف الناتو وكل الغرب. كما صوتت كوريا الشمالية ضد قرار للأمم المتحدة يطالب روسيا بإنهاء حربها على أوكرانيا، فكانت كوريا الشمالية واحدة من 5 دول تعارض القرار الذي تم تمريره بأغلبية ساحقة في أول جلسة استثنائية طارئة للجمعية العامة للأمم المتحدة خلال 40 عاماً، ما عكس عداء بيونغ يانغ للدول الغربية وعدم الاكتفاء بالتمسك بالعلاقات مع روسيا كنافذة يطل منها زعماء بيونغ يانغ على عالم يضيق بفعل عقوبات دولية، بل بذهاب كيم ربما إلى أبعد من هذا، من خلال المشاركة في إشعال فتيل حرب من شأنها ليس تبديل وضع كوريا الشمالية فقط، بل قلب شكل كل العالم. كيم وبوتين على الموت. على مدار عقود كانت كوريا الشمالية المنغلقة على نفسها واحدة من أكثر الدول التي تحيطها السرية، حتى أن الدولة تحارب السياحة إليها حتى لا تنتقل الأخبار من الداخل للخارج أو بالعكس. لكن هذا البلد المنغلق كتاب مفتوح بالنسبة لبوتين، بعد أن تعاهد منذ سنين مع زعيم كوريا الشمالية كيم على التحالف بوجه أمريكا أولاً وكل الغرب ثانياً. وبالعودة بالتاريخ، لطالما كانت كوريا دولة واحدة، لكنها انقسمت بعد الحرب العالمية الثانية وحكمتها اليابان. وبعد انتصار الحلفاء، احتل الاتحاد السوفيتي شمال البلاد، في حين احتلت القوات الأمريكية الجنوب، وبالتالي كان من الطبيعي أن يدعم السوفيات نظام حكم شيوعي، في حين كانت الولايات المتحدة مناهضة للشيوعية، فدعمت في الجنوب نظام حكم موال للديمقراطيات الغربية، ما حال دون تمكن الجانبين من الاتفاق بشأن كيفية توحيد البلاد. لذا انقسمت رسمياً إلى كوريا الشمالية وكوريا الجنوبية في 9 سبتمبر عام 1948، وأدت الخلافات السياسية بين البلدين المتناحرين إلى اندلاع الحرب عام 1950 عندما غزت كوريا الشمالية جارتها الجنوبية. ومنذ عام 1948 حكم كوريا الشمالية 3 رجال بالوراثة، حيث كان كيم إل سونغ أول قائد أعلى للبلاد، وتولى زمام البلاد حتى وفاته عام 1994، ثم خلفه ابنه كيم جونغ إل الذي تولى السلطة لمدة 17 عاماً. وعام 2011 أعلنت كوريا الشمالية أن نجل كيم جونغ إل كيم جونغ أون زعيمها الجديد،
ورغم أن كيم أقرب زعماء كوريا الشمالية لقلب موسكو، إلا أن للأمر امتدادات تاريخية أكبر، حيث كان الاتحاد السوفيتي السابق أول من يعترف بكوريا الشمالية في 12 من أكتوبر لعام 1948 باعتبارها السلطة الشرعية الوحيدة في كل كوريا، بينما كانت الصين أول دولة تعترف بجمهورية كوريا في أمة المقسمة. وخلال الحرب الكورية دعمت القوات العسكرية السوفيتية جيش كوريا الشمالية، كما أن كوريا الشمالية تأسست باعتبارها جزءاً من الكتلة الشيوعية، وحصلت على دعم سوفيتي كبير منذ تأسيسها حتى انهيار الاتحاد السوفيتي. ورغم تنافس الصين والاتحاد السوفيتي على النفوذ في كوريا الشمالية خلال الانقسام الصيني السوفيتي في الستينيات، لكن كوريا الشمالية نجحت بالحفاظ على علاقات جيدة مع كلا البلدين، وتواصلت العلاقات بين موسكو وبيونغ يانغ بعد انهيار الاتحاد السوفيتي، واكتسبت مزيدا من الأهمية بعد انتخاب فلاديمير بوتين رئيسا لروسيا عام 2000. كما قبل كيم جونغ أون دعوة لزيارة روسيا منتصف 2015، وعقدت أول قمة بين روسيا وكوريا الشمالية في عام 2019 بدعوة من الرئيس الروسي فلاديمير بوتين. واليوم يبدو أن كوريا الشمالية تستعد لتأكيد تحالفها الوثيق مع بوتين، حيث تجهز جيشها للتدخل في حرب ربما تتسع لتشمل كل العالم. لكن ماذا تستطيع أن تقدم كوريا الشمالية لبوتين بحربه على الغرب؟ يبدو أن بوتين ينتظر الكثير من كيم الذي يسيطر على دولة فيها رابع أكبر جيش بالعالم، وتتحكم بأسلحة نووية مدمرة، كما تمتلك قوات برية يصل عدد أفرادها لنحو 1,000,000 جندي، وبعتاد يشمل 4,200 دبابة، 2,100 عربة مدرعة، 8,600 مدفعية ميدان، 5,500 راجمة صواريخ. كما تضم القوات الجوية عدد أفراد يصل ل110,000 عسكري، وطائرات تقدر بأكثر من 800 مقاتلة، وطائرات عمودية هليكوبتر تتجاوز 300، وطائرات نقل أكثر من 300 أيضاً. فيما تضم القوات البحرية عدد أفراد يصل ل60,000، وغواصات تقدر ب70، و430 سفينة دورية، و250 سفينة إنزال، و20 سفينة ألغام بحرية، إضافة ل40 سفينة إسناد ودعم. كما تمتلك كوريا ترسانة كبيرة من الصواريخ يتراوح مداها ما بين 75 إلى 3,400 ميل، وبعضها قادر على الوصول إلى الأراضي الأمريكية. وربما هذا ما يعول عليه بوتين كثيرا من حلفه المميت مع كيم.